كلاتنا خنقحلو زغبا قدال زعشل مسكن بعل جيتاچو ردان صادقانن زامسل بلاحت وداق تلاهدو انفت صمدو صبو سلام فتواتن كبرات تخاتلتي ببزلكم وسلام طعنا راهو عداتم نقلكم ابني لما انت مدبنا دما كم تلمود محبراو ميديا ازيم ازررت زعواتاتن اوانا وحواريتاتن يحزلكم قريبا لكم نز channel سبسكرايب زي غوركم حدش بيتسب نتهالكم سبسكرايب بمقار از فيديو دما كم تلمود لايك بمقار جمرو استي ناونا لما عن زحزكم مدقوا لكم حيوات አባቴ አይ ባህር የኛ ነበረች አሁንም የኛ ትሆናለች ምክንያቱም እነዚህ ኳላ የሚታዩት ጀግኖች እስካሉ እንደ مدراوات كبر على انتايت زكبر دلو مدراوات متكعت بيني وجمر معاسيوم كجم غيرو ترديوم سلازلون بصمدو كغچابو مخانوم فليطو من سلازلو نصمدو خناسون انصار صمدو خاجمون يوعلونا حضرون الله سلازي زب بلصقنا زغبر انصار صمدو زنقد بروباغاندا بنقحت مكيتنا نوتوم زغبر متحغاز بغبو زي تردو زلو كنرد ناي كلاتنا حلافنت علامانا انصارنا كلهم زفلطو مغبار كدليناي صلاتنا زوم تمال تماريخوم تسعيروم زنبرون اب تاريخوم تغيروب زي فلت معرق فيلد مارشالدو جنرال دو خبلو زي حفرو نحنا حقن عوتن حيزنا افلبنا زي نفحلو كل غبال زغبو زي نبلو مخنيات يلن إذا أقول تعبيت هيكونن أنا أنت تمكحه بتحقنيان شبوطن عوتاتنا تاريخنا نزمكح مكحن فرقان المحجي تقراي داقماينا بعصوان كبان نغيتاتو إيرترا زدل دقف كم تقبر الله نجيرانير إذا حجتري وزل لهم كونتات مبار نزل رقاقز المحجون تقارو نقال سبات كتنكحو لهم حبيرانير إذن قالن شبوط حبريتات زيخبن كله بدحرين تا عينة عقم خمزلون تصريرو خرائكم قدني نزي ارتراو حيل زي حيزة زي تمكحو انتاي حيزة مكح بسراويتي بمنقستي بهزبين عبن فرقان سزاب أبزقت ملو أوان نتي نينا بسخونا عقم هزبين منقستين حيزة بدمت انبسا اقواز من فرقان أبز عالم ندادي بروباغاندان زربان كوين اللوزل أوان حق حزنانا بكلنا يصلاتنا فقراتات قلبات مخانا خنر إلا النام فرقان كم زغن قبر زلنا يونا يقد لخناتات يقددناي حجن كساب ملو سلام زخون لنان حيال تعر زدليو قدلي تصبين نازلو زوبا ملو خنا دحن تحتيتنا لنا بغمغا كننقسا قسينا مقدنا دما حفاش ينكح يودب يعتق زبل نقعات زبطات زبانان معباي بزتودب مقدي جزي خي وصلنا بغل عقمنا خنصعرو اللي يقبا بوغني سلف بتصقنا نزال موتون كل مفشل لسلست عمت مملات حبريتان ملسنا مهاب زكال النسعيري بزحات سباتون ابتفل عليه معكنات مرخب بزهان مختوهم حيلوم قلغا حجي جمر له كمت بريزيدنت إساس أبحد قاتام زبولو دونجيو قننقو عايبو خورنا بلنا قتلو ويتقوارتو ونبل هاي حقن خوتسن نحاسوت بروباغاندان فخران عشل بشاشان خفشلن كمون أبزوبانان تأتي زلو دبنا خوينات نخنا وقدن أبزكايت زلو نصندو مأكل زقبر قدل زبتات قرن أفريقا إيدي إيد كانبل لومي عشل بشاشا لبن تليوو نزح الجزبلا أنا تسيريس معايا لومي أبروساتي كينات يلن تبل أي صحف كون زلهو نمنتاي دات أنقالاي كيدكم أفتحوه مدبين مززام نملا قرن أفريقيا دلو هزبي نملا أب إثيوبيا دلو دلاي سلام زخونا هزبن بفلاي دما نوتسو هزب تقراين بقات اتاز خيد ملأختي انهو از ملأختزي نايلوم زي كونه ناي عسر شد الشلكاتي تشنش عتميتن سمانيان سلستن كاب هزباو قنبار تلاكي نلبام أنفتولي ناي شنش عتميتن سمانيان سلستن ملأختي نايلوم ملأختن حدث لزخونه بزلات ناب حزب تግራይ الكلكم الله ناب بصاي سبحات ابومبر ماكلاي كوميتي حوحات
بمغنيات شامنا يذكر عمت مجمار برتا وخالص حزب تግራይ نمسر رئيس وسانين غسغاسن بسمود بزباو ግንባር حرنت ኤርትራን حزب ኤርትራን سوراو سلامتانان ناي قال سمحزنتنان داقربنا ناي قال صخم نصورنت ادناقوتنا እንደገፍና እንገልጸልኩም ابز علفه شمونت ناي مرير قال سعمتات نستمزغبو عوتاتكم دمان مغوس حجون باغاطام شامنا يذكر عمت ناي مجمار برتا وخالصهم زعلفه تمكرهم ገምጊምኩም نستحفص عوتات عقبكم ابتغبروا قالسي نزل ازفصمو زلو ورار كم كل قد محجز فشلكم مورارات كم زفشل داتا امامنا استوعلوا ابتكايد وقالسي حزباو ግንባር حرنت ኤርትራ ابغونهم مخانو يرغاغت محزنت ኤርትራን ትግራይን ይደልድል عوت نحفاش إلو يزازن اتي عشان شعتنيتن 83 دبدابي قداح كم زلو لومي ناب حزب تግራይ يبصح عوت نحفاش بسرعة تدمالنا أبسغنيات عبين وصانن سلام زتوع صمدو زازيمنا إنا خنملسكم كساب شعو بسلام ناتو غي أغلنا ناي سويتو حجي ناب قالو نا بوليتيكا ناي تግራይ تنتانيت كوينا وينو بتنا يبقى ناي دبلوماسي كستاي زنبرة مس لعلوت ناي أمريكا أمباسادرات وي منيسترات زنبرو وريبر زنبرو بعد كوندوليسا رايس من يحسبها مساعتهم كم ترحب نفلتينا سو 00 CIA نعاون كم زتقملا وي اول نو نفلت سو على خلته غزي مبزعتهم تغارون زيت فلطو ኤርትራውያን زيت فلطو ذا سبزيا على خلته غزي على ميديا مسوصت مطنققታ تسليدلا تنغيروا نيرو بمن بديا تدويلو زعول عزيا ابزي ملكتا بوليتيكا طورولو تبلت سلسلا إيدان اغران تاكبت تبايلو بعبيت سبات تنغيرواي سلازي اجين حجي دما متي الله كافت حدا افتناي انترفيو سمعهو زعبا صمدو زعبا ودب زملكت the same نيرو سمهر متي حجي بزعبا ناي اتو داويت غبرز غابير حوا ناي منجورينو امونغو ኤርትራን امونغو تግራይ امونغو UAE which means Dubai كاب تግራይ نزوت ورقي وانا دلالا بروكر يلاتو اديخي 30 ገለን عمت مولو وانا دلاليت سراقيت نفس قداي منديبا زنبر السبع بمول قدام معراب تግራይ شررينا اشحات سراويت بلصقنا عددا موتن مقصلتن زغبره ليتنال جنرال برهانو بقلم بليتنال جنرال اسفا چوكل متكا منقصاص تغيرهم زنبره تحبيرم نتي اب شررينا زنبره وج ان جنرال صارقان غبرت سايكاب اديس ابا بسلك حاجز يغورهم زنور دما حبريتاتات وتادراو سله ارغاغيصم اتي بقدام 25 حمله 2018 عام مرات بسرعه بلصقنا اب شررينا بلعل سراويت تግራይ استخفته متقعتي بقندو بعزازي از معراب ليتنال جنرال برهان بقلي مرح خمز نبره تفليطولم اتي فلما بدبداب كبد تصوارن دروناتن قصيلو دما بእግረኛ ዝተعجبوግ سراويت ኢትዮጵያ ملشان ፖሊስን ባዕል ዋርድያ ተከዘይሉ ጽዋ ኃይሊ ከምውን ዕጡቅ ኃይሊ ዳዕመል ሰሪዕ ሱዳን ዝተሳተፈሉ እንትኾንም በቀንዱ بعزازي از معراب جنرال برهان بقلي مرح خمز نبره حزي زوጽ حبريتات አመልኪቶም ኣብ حصير እዋን شررينان مقصار ሰፊ ኃይሊ ሰብ አሰሊፉ ክሳብ ድሕር ሰዓት ኩግ زكاده سرعات بلصقنا نساعات تعقيسو صنح سراويت تግራይ بصره متقعتي اب لعلتي حيل كبير كسرا خمزه صح عالم لخ ميدياتات كيترفه ان صوصو يركبام اب شررينا اب لعلي طمر حيل بلصقنا زبصح كيسارا هوسبيتالات حمران غوندرن مليوم اب اديس ابا زك هوسبيتال طور حيلوج كالي تحكامين خلقه تغيرو اب شررينا زقصول يحكملو خمزلهم قدم حزي دغفتي سرعات زنور خيترفو زرغاغصو حق خوينلهم بمعبل حيل سب سراويت تግራይ دمسيسو نشررينا بمقصار بسبر زينا
ብስራት ከስምዕ ሚድያታት ዓዲሙ ዝነበረ ብልጽግና ጀነራል ብርሃኑ በቀለ ዝመርሖ ዝነበረ ሓይሊ ከይሓሰቦ ኪሳራ በጽሕዎ ተባሂሉ አዛዚ እዚ ሰሜን ምዕራብ ጀነራል አሰፋ ቸኮልና በሸረሪና ንኸምርሕ ተገይሩ ከም ዝነበረ ድሒሮም ዝወፁ ሓበሬታታት አመልኪቶም እንተኾነ ሰራዊት ብልጽግናን መሻርክቱን ድሮናትን ነፈርትን ውግእ ከይተረፈ ከም ዝተጠቐመ ይንገረሉ ዘሎ ሰራዊት ትግራይ ክጻወርዎ ብዘይምኽኣሎምን ኪሳሩ ከቢድ ብምዃኑን እቲ ተሃንዲዱ ዝጀመሮ መጥቃዕቲ ድሕሪ ሰዓት ከባቢ ሰዓት 10 ጠጠው ንኸብሎ ከም ዝተገደደ ተሓቢሩ እዩ ኣብ ሸረሪና ኣብ ልዕሊ ሰራዊት ትግራይ ኣብ ዝኸፈቶ ሃንደበታዊ መጥቃዕቲ ኣብ አዲስ አበባ ዝርከቡ ጀነራላት ተጋሩ ብስልኪ ደገፍ ይገብሩ ከም ዝነበሩ ሓበሬታታት ወተሃደራዊ ስለያ አመልኪቶም ብፍላይ ጀነራል ጻድቃን ገብረትንሳኤ ምስ ጀነራል ብርሃኑ በቀለ ብስልኪ ይራኸቡ ከም ዝነበሩን ብሓሳብ ደገፍ ይህቡ ከም ዝነበሩን እቲ ስለላዊ ሓበሬታ ይረድም ኣብ 2014 ዓመተ ምህረት ህላወ ህዝቢ ትግራይ ንምድሓን ተጣይሻ ኣብ ዝተዋፈረትሉ ዓውደ ውግእ ንጸላኢ ዝደምሰሰት ብፍላይ ድማ ኣብ ክልል ዓፋር ውግእ ጭፍራ ኣብ ልዕሊ ጸላኢ ብዝወሰደቶ በርቃዊ መጥቃዕቲ ናይ ምፍጻም ክእለታ ብግብሪ ዘመስከረት እያ አርማ 50 ሕዚ ድማ ዘይተፈጸመ ልኡኹን ዕማማትን ከም ዘለዋ አጸቢቓ ትፈልጥ ኮማንዶ አርማ 50 ንዘመኑ ዝምጥን ከተካይዶ ጸንሐት ወታደራውን ሳይነሳውን ስልጠናኣ ዛዚማላ ትግራይ አጋጢምዋ ካብ ዘሎ ጸበባን ሓደጋ ንምውጻእ ዘኽእል ብቁዕ ወታደራዊ ስልጠና ወሲዶም ኣብ ዘተኣማምን ብርኪ ከም ዝርከቡ ድማ ዋና አዛዚ አርማ 50 ተጋዳላይ ገብረ ገርግስ መኮነን ዋልታ መኮነን ኣብቲ እዋን ምረቓ ሓቢሮሎም ዝቕመስ እኽሊ ሲኢና እትሓልፍ ህይወት ምዕረፊ ሓሪምዋ እትንከራተት ነፍሲ ከም ዘላ ዝፍለጥ እዩ ብጾት እቲ ዘካየድናዮ ስልጠና ፋይዳ ዝህልዎ እቲ ኣብ ምንጋጋሞት ዝርከብ ዝተፈናቐለ ህዝብና ክድሕን ኣብ ቁፅፅር ጸላእቲ ዘሎ ግዛኣትናን ህዝብናን ሓራ ክወፅእ እንተኽኢልና ጥራሕ እዩ እዚ ድማ ኣካል ሰራዊት ትግራይ ኮይና ከም እንገብሮ ምንም ጥርጥር የብለይ ናይ ሓደ ዓዲ ሃላዋት ዝረጋገጽ ባዕሉ እቲ ህዝቢ ማሕበራዊ መሰረቱ ተዓቂቡ ብህይወት እንትህሉ ምስ ሙሉእ ክብሩን መንነቱን ታሪኹን ዝነብረሉን ዝውንኖን ለኣላው ግዛኣት ውሕስ ኮይኑ እንትቅጽል ጥራሕ እዩ ካብዚ ወጻኢ ሃላዋት ዝበሃል ነገር የለን ስለዚ ሰራዊትና ክህሉን ክጠናኸርን ዘድልየሉ ቀንዲ ዕላማ ድማ እዚ እዩ ንሕና ናይ ሰላም ሰራዊት ኢና ስልጠና ውግእ ሃረር ኢልና ንገብሮ ወይ ናይ ካልኦት ህዝብታት መሰል ንምዕፋን ወይ ከዓ መሬቶም ንምውራር ንገብሮ ይኮነን አርሚ 50 ኣብ ዝተዋፈረትሉን ዝተሳተፈትሉን ዓውደ ውግኣት ብውሕድ ሓይሊ ብዙሕ ዓወትን ጅግንነትን እተመዝግብ ኣለዋ ካብ ዝበሃላ ኣርምታት ሓንቲ እያ ዝበለ ዋና ኣዛዚ ግንባር ደቡብ ተጋዳላይ ዮሃንስ ወልደ ጌርግስ